أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
كذابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها. إن في ذلك لعبرة أشد خلقا بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.